اما الاسد عنده خيارين، يا اما يموت هو وعياله موته مأساويه تتحط في نهايه كاريرهم وتشرفوا، يا اما يفضلوا يحكموا القطيع من جيل لجيل. لان عمك الاسد اول ما بيوصل للحكم بيتخلص من كل اللي حواليه. وده عشان يخلص من اي خطر مستقبلي ويكبر هو وولاده في نبات ونبات لحد ما يجي اسد ويتعمل فيه نفس اللي عمله. وهنا الحكمة وهنا الموعظة.